اسمع، غادي نوضح لكم هذه النقطه، ماذا بكم تسمعوها. كاين ناس راهم يقولوا الشرطه، ما الشرطه، الشرطه. انا شخصيا والله العظيم يا جماعه، طلعت هنايا لل commissariat تاع 11، والله العظيم كي هذا ال commissaire كي les agents تاعه، والله ما راهم يرقدوا مساكن، هم يباتوا خدامين ويضلوا خدامين، سامحين في ولادهم، راهم قايمين بالواجب تاعهم باتم معنى الكلمه، الله يعطيهم الصحه. بهذه المناسبة نشكر رجال الشرطه. Bon، ناس الغربة راهم بزاف، على بالنا الناس الغربة بدي راكم واقفين معاهم وقفه رجوليه، بارك الله فيكم. احسن هادو الناس من الغربة راهم مساندينك ومالك فيك شغل، قال لك راهم في قلبهم، في بين عينيهم يوميا. الله يسترهم. ان شاء الله. ها هو. وحنا بلدنا احنا معاهم. الحمد لله، الله يجيب المراقب، امين يا ربي. ان شاء الله. أسامة 200. فيها الخير ربي يجيب. هذا عبد النور. Bon جماعة، voilà هذه هي، ها هو باه تاع. اللي باغي نوجه الشكر للاخ غازي، راه في Alger خدام، قائم بالواجب تاعه، نقول الله يعطيك الصحة وبارك الله فيك، ان شاء الله بربي يكون معاك في المهمة تاعك هذه اللي ماشي سهله، مهمة اللي راه فيها المنظمة الوطنية لحماية الطفوله، والله ما سهله، راه قايم بها، خطره Alger، خطره تلقاه في ادرار، خطره تلقاه في، الله يحسن العون، الله يعاونه، بارك الله فيه. تحياتنا للشرطة تاعنا ورجال الدرك، جماعة تاعنا فريد، ايمن، كمال، محمد تاعنا مسكين، الناس كاع اللي وقفوا معانا، les jeunes هادو تاع دان سبع، الله يعطيهم الصحة. Les jeunes تاع دان السبع، oui، ولاد دان السبع، ولاد دان السبع بو الحسن، ولاد دان السبع مازال حيين H24، يجيو عندي زوج تاع الصباح، الربعة تاع الصباح، فين مو فوتو يضربونا بال coup de phare، الله يعطيهم الصحة، هذه ما نكذبوش، هذه ما كاين نكذبوش. واحد ال message اللي باغي نوصله اليوم، je profite، كنت chaque fois نبغي نقوله بصح ننسى، بصح خاطر مزيان فكرتها. En parlant de الناس تاع فدان سبع، انا عرفت حاجة هنا في الدان سبع، هنا في الدان سبع والله لا عرفت رجال، الحمد لله يا ربي كاين رجال هنا في الدان سبع، الله يعطيهم الصحة، les jeunes صغار كبار، خونا فريد، الحمد لله يا ربي، الله يعطيهم الصحة، وان شاء الله ربي يكون معنا، وادعوا لنا يا جماعة، ادعوا لنا، احنا ماناش حابسين، احنا باذن الله والله ما غادي نحبسوا حتى نلقوا مالك، كما كان الحال، كما كان الحال ان شاء الله بربي غادي نلقوا مالك باذن الله. يا ودي والله يقولوا لنا راه تندوف، نرفدوا الوطن ونقلعوه، ما نحبسوش، عاونونا غير بالدعاوي وصاي يا جماعة، هذا ما كان. يا اخي الناس راه عزاتك اكثر ما نيش عارف شحال، والناس كامل راهي واقفة معاك وقفه رجوليه، الهضرة الزايدة هذيك كاع ما كانش. خويا الحمد لله اللي شفنا بخير مؤخرا، ماشي باني راه مليح الحمد لله يا ربي. فريد كاش ما تقول كلمة؟ الحمد لله يا خويا، ونطلبوا ربي ان شاء الله نلقاو مالك ان شاء الله باذن الله خويا، ونشكر les hommes تاوعي، بارك الله فيكم، ونشكر الناس الغربة، الله يجيبهم بخير وعلى خير ان شاء الله، ربي يصلح لهم الطريق ان شاء الله. سلام فران، الله معكم. هذا اكل الوهراني صاحبك تاع الغربة. بالمناسبة نوجه تحية نصرو جاري، هذا ماشي جاري، هذا خويا الكبير في وهران، انسان زعيم، نوجه له تحية ليه و la famille كاع. Bon هذه هضره شحال هضره ما شاء الله. هذه ليليا نينا قالت لك انتم والديها في الدار وحنا والديها في متوسطة ابن خلدون، كلنا أساتذة ننتظر عودتها إلى منزلها ومؤسستها إن شاء الله. بارك الله فيك أختي، بارك الله فيك. نتمنى هذه la solidarité تكون عامة، وبارك الله فيكم ما شاء الله. باش تسمع بوال حسن بدي الناس اللي يقول لك الهضرة الزايدة ما كايناش، الناس كامل في الصح توقف مع خاوتها، وحنا كلنا هذه ملاك، وهذه ملاك تقعد ملاك وتبقى دائما ملاك في القلوب في العينين.